السلام عليكم. هل بتعتقد ان الرسومات البريئة اللي بيرسمها الاطفال هي ليس الا مجرد تعبير عن خيالهم؟ لو الاجابة نعم يبقى عيد التفكير، لان النهارده هاخدك في رحلة هنستكشف فيها 3 اطفال رسموا 3 رسومات وراها قصص مرعبة ولغز محير. ده غير ان احنا هنتعلم ان عن طريق رسم طفلك هتقدر تحدد شخصيته واتجاه اهتمامه، فخليك معايا لحد الاخر لان كل رسمة ليها قصة اقوى من التانية. هنكتشف قصتها مع بعض ونشوف ان كان الطفل بيرسم من وحي خياله ولا من شيء موجود معاه بالفعل غير مرئي بالنسبة لنا وبيأثر على تفكيره. الرسمة الأولى اللي معانا رسمها طفل عنده 6 سنين سنة 2012، وأخته تريسي اللي عندها 14 سنة عن طريق الصدفة لقيتها في غرفة نوم. من النظرة الأولى اللي تريسي في الرسمة ما شافتش أي حاجة ملفتة للنظر، لأن يعتبر الرسمة كانت طبيعية فيها أفراد أسرتها اللي قاعدين على طاولة الطعام أو السفرة، وهي عبارة عن والدها ووالدتها وأخوها، وهي حتى الكلب والقط بتاعهم هي عارفاه. ولكن بعد التدقيق لقيت حد في الرسمة هي ما تعرفوش، واللي لفت نظرها إنه كان مرسوم بشكل غريب، جسمه كله باللون الأسود زي الأشباح وشعره كيرلي لونه احمر، حتى الشارب لونه احمر. فسالت اخوها مين اللي انت رسمه ده؟ اخوها ظهر على وشه علامات الغضب وكانه مش عايز يتكلم في الموضوع ده، وقال لها كده حرفيا ليس مسموح لي ان اخبرك. تريسي كانت بتلاحظ على اخوها وهو في غرفه نومه وبيلعب بالالعاب انه بيتكلم كتير مع حد مش موجود، والموضوع ده بيحصل تحديدا لما تكون تريسي واخوها بس هما اللي في البيت وبتكون هي المسؤوله عنه. بتحاول تراقبه كتير وبتسمع ان هو بيتكلم مع حد اكنه موجود معاه بالفعل، بيتكلم معاه زي خد دي، لا سيب دي. ولما بتحاول ان هي تراقب وتشوف هو بيكلم مين ما بتلاقيش حد موجود معاه، واستحاله ان هو يكون بيتكلم بالطريقه دي مع صديق وهمي ليه. هنرجع بقى لتريسي لما سالت اخوها عن مين اللي هو رسمه ده، وقال لها ان غير مسموح لي ان اخبرك. تريسي اخذت الموضوع على محمل الجد واخذت الرسمه ونزلت لوالدها ووالدتها ووريتهم الرسمه اللي رسمها اخوها، اللي رجحوا ان ابنهم صنع في عقله صديق وهمي زيه زي اي طفل في السن ده. ولكن علشان يتاكدوا ان ابنهم ما بيتعاملش مع اي حد غريب سالوه هو مين اللي انت رسمه ده؟ رد عليهم بنفس الطريقه اللي رد بيها على اخته وقال ليس مسموح لي ان اخبركم. وفي يوم من الايام تريسي كانت مسؤوله عن مراقبه اخوها الصغير ومفيش في البيت الا هم، واثناء ما بيلعب في الغرفه بتاعته سمعت تريسي ان هو بيتكلم مع حد، فطلعت بتسحب لغايه الغرفه بتاعته وهو ما زال بيتكلم، وفتحت عليه الباب مره واحده وما لقيتش اي حد موجود، ولكن لاحظت قطعه كاندي او حلوى مرميه على الارض، وكانت تحديدا حلوى بنكهه التفاح. تريسي عارفه ان امها عمرها ما اشترت النوع ده من الحلوى، فاستغربت وجودها في غرفه اخوها ومرميه قدامه على الارض. ولما سالته تريسي عن الحلوى دي انت جبتها منين، تجاهلها وما ردش عليها. فاخدت تريسي قطعه الحلوى منه فاثارت غضبه وفضل يصرخ بطريقه هستيريه لحد ما اديته قطعه الحلوى من تاني، وفضلت مستنيه والدها ووالدتها لحد ما يجوا وتقول لهم على اللي حصل. وفعلا اول ما جم تريسي راحت سالت والدتها ان كانت اشترت النوع ده من الحلوى ولا لا، وردت عليها ان هي ما جابتهاش قبل كده. فابتدوا الوالد والوالده في توبيخ الولد واصروا ان هم يعرفوا المكان اللي جاب منه الحلوى دي، وكان واضح على وش الولد في الوقت ده علامات الغضب وتجاهلهم وما ردش على سؤالهم، وده اثار غضبهم جدا واصروا ان هم يعرفوا الاجابه على سؤالهم، لدرجه ان هم عاتبوه ان ما يخرجش من الغرفه بتاعته لحد ما يجاوب على السؤال. والولد كان مصر اصرار غريب ان هو ما يتكلمش في الموضوع ده، وده كان بيزود شكوك الوالدين اكتر، لذلك فتشوا كل الغرفه، تحت السرير، جوه الخزانه بتاعته، في كل حته في الاوضه فتشوا فيها على انهم يلاقوا اي شخص موجود في غرفته بيظهر للولد بس. ولكن من الظاهر انهم غلطانين لما كانوا فاكرين ان هو موجود جوه الغرفه، لانه كان بيجي من خلال شباك الغرفه. في نفس الليله اللي عاقبوا فيها الولد انه ما يخرجش من غرفه نومه الا لما يجاوب على سؤالهم، تريسي بدل ما تنام على سريرها فرشت جنب باب غرفه نومها علشان تقدر تسمع اخوها لو اتكلم مع الكائن الغريب ده. وبالفعل حصل، وسمعت تريسي صوت من شباك غرفه اخوها. تريسي سمعت صوت لحد بيتكلم مع اخوها من عند شباك الغرفه. تريسي اتسحبت لحد ما وصلت لباب غرفه اخوها، فتحت الباب فجاه ولقت اخوها اللي عنده 6 سنين واقف عند الشباك بيتكلم مع حد. لما فتحت تريسي الباب ولقت اخوها واقف عند الشباك كان بيتكلم مع حد شكله غريب، وكان خلاص على وشك دخول الغرفه. وصرخت تريسي على والدها ووالدتها، وبسبب صراخ تريسي هرب الشخص اللي كان واقف عند الشباك، والولد بدا يعيط بطريقه هستيريه بسبب ان تريسي قالت لوالدها ووالدتها عن الشخص اللي شافته كان بيتكلم مع اخوها عند الشباك وكان على وشك دخول الغرفه. الاب ساعتها قال كده لا خلاص كده اكيد في حاجه غلط، واستدعى الشرطه على طول، وكان الولد ما زال رافض الكلام لحد ما جت الشرطه.
بعد محاولات كتيره مع الولد اخيرا اتكلم وقال ان صديقه قال له ما تقولش لاي حد عني والا مش هقدر اجيلك تاني واجيب لك الحاجات الحلوه ولا هقدر العب معاك تاني. ولما سالته الشرطه عن اسم صديقه وسنه قال لهم ما اعرفش. ولما سالوه هو كان بيجي لك ليه قال لهم ان هو كان بيجي ويجيب لي حاجات حلوه ويلعب معايا باللعب بس. وسالوه انتوا اتعرفتوا على بعض ازاي؟ قال ان في يوم من الايام قابله قدام البيت لما كان الشخص ده راكب الدراجه بتاعته وقف له واداله قطعه حلوى وقال له ما تقولش لحد وانا هجيلك وهجيب لك منها كتير. ولحد الان ما عرفوش مين هو الشخص ده ومنعوا ابنهم من الخروج تماما لانهم كانوا خايفين عليه جدا من الشخص اللي كان بيجيله وهم ما يعرفوش عنه اي حاجه. وفعلا لحد الان ما يعرفوش هو مين. الرسمه المره دي تختلف عن اللي فات لانه عباره عن رسم وكلام بيوصف اللي ورا الرسمه دي ايه. والرسومات دي رسمها روكو اللي عنده 11 سنه من كندا. والده ووالدته لسبب ما اضطروا ان هم يغيبوا عن البيت اسبوع فاضطروا ان هم يعينوا جليسه اطفال. روكو كان طفل منطوي وهادي ومعظم الوقت بيقضيه في الغرفه مع الالعاب بتاعته يا اما في الطابق السفلي بيلعب العاب الفيديو جيم. حاولت كتير جليسه الاطفال اليسا انها تصاحب روكو ولكن روكو ما كانش سهل خالص وما اداش ليها اي فرصه. لذلك اليسا ما حاولتش مره تانية بسبب الاسلوب الغريب اللي لاحظته اليسا على روكو خلاها تتجنبه تماما. وبرغم صغر سن روكو الا وانه كان عاشق للاسلحه وكان بيميل شويه للعدوانيه وكانت كل لعبه عباره عن مسدسات وبنادق بجميع اشكالها. ليله من الليالي في وقت متاخر اليسا كانت جوه اوضتها قلقانه ومش عارفه تنام وسمعت صوت حد بيتسحب لحد باب غرفه نومها. وفي وسط الظلام الكاحل ده اللي كان بيتسحب بيفتح الباب لقى اليسا في وشه واقفه قدامه عند المدخل واللي كان ظاهر انه روكو. ولما لقيته روكو سالته روكو انت عايز حاجه؟ اتوتر روكو وقفل الباب وسمعته وهو بيجري لحد غرفه نومه. بالنسبه لاليسا كان الموقف غريب جدا من الطفل والتساؤلات بقت كتير جدا عند اليسا ومفيش اي مبرر بيقنعها باللي عمله روكو. وزاد شكوكها اكتر لما شافته وهو متوتر لما سالته انت عايز حاجه وايه السبب اللي خلاه يجي وهو بيتسحب. كل ده خلى اليسا تبقى قلقانه وشاكه في روكو شويه لانه فعلا موقف غريب ويخوف من طفل ما بيتكلمش معاها ابدا. وفي صباح اليوم التالي اول ما قامت اليسا من النوم دورت على روكو ولقيته ان هو في الطابق السفلي. اتسحبت لغرفه نومه اللي ما دخلتهاش من ساعه ما جت البيت ده. وقعت عينيها على رسمه مرميه على الارض. الرسمه كانت عاديه مجرد مسدس مرسوم على لوحه. بالنسبه لطفل بيحب الاسلحه ما كانش ده ملفت للنظر ولكن لفت نظرها رسمه تانيه. ولفت نظرها رسمة تانية موجودة جنبها على الأرض ولما مسكتها لقيتها عبارة عن 4 صفح متدبسين في بعض. والصفحة الأولى واخدة شكل غلاف الكتاب بعنوان ذا بيبي سيتر جليسة الأطفال. ومن العنوان فهمت إليسا إن الكتاب الصغير ده بيتكلم عنها ولقيت إن الرسومات مكتوب فوق منها كلام كتير هياخد وقت في قرايته فصورته على تليفونها وطلعت بسرعة بره الغرفة قبل ما روكو يطلع وراحت لمكان تقرأ فيه الكتاب. ودي كانت الصور اللي صورتها. زي ما قلنا قبل كده إن الصفحة الأولى كانت عبارة غلاف عن الكتاب راسم فيها روكو نفسه وهو غضبان واليسا واقفة جنبه والعنوان فوق باسم جليسة الأطفال. أما بقى الصفحة التانية فهي كانت عبارة عن رسمة لإليسا وهي قاعدة على الكرسي وبتستخدم تليفونها وروكو بيراقبها من مكان ما تقدرش إليسا تشوفه منه. وكاتب فوق كان يوم عادي في المنزل عندما أحضرت أمي وأبي جليسة أطفال لأول مرة. كان هناك شيء أكرهه فيها وأعتقد إنه كم هي قبيحة فهي مهووسة للغاية ولا أريدها في المنزل ولست متأكدا من سبب تعيين أمي وأبي لها وعلى ما أعتقد سأضطر إلى قتلها. ودي الصورة اللي كانت بعديها وكان كاتب فوق إن ده اليوم الثالث وما زالت هنا ووالدي يعتقدان إنني أنا طفل رضيع أو شيء يحتاج لجليسة أطفال قبيحة مزعجة تأكل كل طعامنا ومشروباتنا. في الوقت ده روكو كان ماسك سكينة من سكاكين المطبخ في الوقت اللي فاتحة إليسا فيه التلاجة ومدياله ظهرها وهو راسم نفسه بصورة شريرة. وكان باين كده من الرسم والكلام إن روكو كان كاره إليسا جدا وعنده نية شريرة من ناحيتها ولكن ده هيبان في الصفحة اللي جاية والأخيرة. ودي هتكون أسوأ رسمة رسمها طفل على الإطلاق. لقد ضبطتني أتسلل إلى غرفتها ويجب أن أكون أكثر هدوءا في المرة القادمة. ومن الواضح في الصورة إن روكو كان واقف في غرفة إليسا ومخبي سكينة ورا ظهره وإليسا نايمة على سريرها. وطبعا الرسمة بتوضح عن الليلة اللي فاتت اللي اتسحب فيها روكو لغاية غرفة إليسا واكتشفته. وطبعا واضح من الرسمة إنها بتشرح الليلة اللي فاتت اللي كان روكو بيتسحب فيها لغرفة نوم إليسا وكشفته. رجعت إليسا بسرعة على غرفة نوم روكو وهو لسه في الطابق السفلي قاعد وفضلت تدور في الغرفة لحد ما لقيت اللي بتدور عليه.
لقت إليسا سكينة مطبخ صغيرة محطوطة على منضدة جنب السرير ومتغطية، فصورتها وبعتتها لوالد روكو واتصلت بيهم على طول. الأول كانوا بيحاولوا يقنعوا إليسا إن روكو كان بيهزر معاها، مع إن كل الرسومات بتبين نوايا روكو الوحشية اتجاه إليسا. ساعتها اتصلوا بجدته وتولت هي مسؤوليته في نفس اليوم اللي مشيت فيه إليسا، وما اتصلتش بالشرطة ولا أي سلطات، واكتفت بس بالاعتذار من والده ووالدته، ومؤخرا فضحته على السوشيال ميديا. الرسمة الثالثة من طفلة غريبة جدا، رسمة فيها تفاصيل كتير ولغز محير. لحد الآن في مؤيد ومعارض على الرسم ده. من غير شرح كتير تعالوا نخش على القصة على طول. رسمت روزي اللي عندها 6 سنين كتاب مصغر مكون من 11 ورقة اللي بتوصف فيه قصتها مع صديقتها ليزا. في بداية الرسمة هتحس انه خيال واسع من طفل، لكن كل رسمة كانت بترسمها بتأكد فيها التفاصيل بنفس الشكل، وكأنها شايفة الشخص ده قدامها، ده غير الكلام اللي مكتوب تحت كل رسمة اللي بيحكي عن يومياتها مع صديقتها ليزا. فأول رسمة في الكتاب زي ما انتوا شايفين كده، روزي رسمة نفسها ومعاها صديقتها. اي نعم هي شكلها غلط، ولكن هي اللي بتقول عليها صديقتها. والشيء الملفت للنظر في صديقتها انها من غير رجول، يعني هي كده زي الاشباح طايره في الجو، ده غير الدم اللي متلطش على قميصها وعلى ايديها، ويبدو كده ان خارج من عينيها وبقها دم، وملهاش ايد ولا رجل. اكيد كلنا هنقول عادي يعني ده خيال طفل، ولكن لما ننزل للكلام هنغير راينا شويه. بتقول روزي ايه بقى؟ اسمع يا سيدي، إنها صديقتي ليزا، وأمي وأبي لا يستطيعون رؤيتها، لذلك قالوا إنها صديقة خيالية. ليزا لديها دماء تخرج من عينيها مثل الدم الذي على قميصها. ليزا صديقة جيدة. وخد بالك بقى من التفاصيل اللي بتحكيها بنت عندها 6 سنين وكاتبة يومياتها معاها. بتقول إيه؟ اليوم حاولت زراعة زهرة في الفناء بجوار صندوق الرمل، ولكن ليزا قالت إن هذا هو المكان الذي ينام فيه أبي، لذلك زرعت الزهرة في كوب من التراب. وفي الصورة الثالثة قاعدة روزي وليزا وجنبهم شوية هدايا وبيتزا. بالأمس كان عيد ميلادي واشترت أمي البيتزا، ولكن لم يأتي أحد، ولكن ليزا قالت إن الناس جاءوا ودخلوا إلى الشرفة ثم غادروا وتركوا الهدايا، وحصلت على 3 دمى باربي وبعض الأحذية و5 دولارات. وفي الصورة الرابعة رسمت روزي ليزا بنفس التفاصيل وكتبت ليزا معايا اليوم في المدرسة، وأنا خليتها تيجي علشان أعرفهم بيها، ولكن السيدة منورو غضبت لأنها لا تستطيع رؤية ليزا، وحزنت ليزا لذلك قامت بإخفاء ممحاه السبورة. واللي باين من روزي إنها بتنقل تفاصيل مش زي أي طفل في السن ده. أي طفل في السن ده بيرسم ما بيكونش محدد التفاصيل، أي ألوان هنا وأي رسمة كده وهات البني نحطه هنا، ما بيكونش دقيق بالدرجة اللي فيها روزي دي. لو خليته يرسم رسمة هو لسه راسمها عمره ما هيرسمها بنفس الشكل ولا التفاصيل الدقيقة اللي رسمت بيها روزي. بص الأماكن الدم اللي موجودة على قميص ليزا والخارجة من عينيها ومن بقها واللي موجودة على ايديها بنفس الشكل، وكأنها شايفاها قدامها وبترسمها زي ما هي. الصورة الثالثة واقفة روزي لوحدها على ما اعتقد في الكلاس بتاعها، وبتقول تحت ايه بقى؟ اليوم اختفت السيدة منور، وإن بديلتها تدعى السيدة بيجمان، فهي جميلة ولطيفة وتسمح لنا بتناول وجبات خفيفة في نهاية الوقت. أتمنى أن تظل السيدة بيجمان هي معلمتنا. وفي الصورة اللي بعديها كاتبة تحته وبتقول إنه في الوقت اللي كانوا بيتناولوا فيه الوجبات الخفيفة سرق جونسون باركر كيس أقلام الرصاص الخاص بيه. حتى السيدة بيجمان لم تتمكن من العثور عليه، لذلك هي جعلته يعطيني أقلام الرصاص. وجاءت ليزا إلى المدرسة أيضا، ولكن السيدة بيجمان لا تستطيع رؤيتها، ولكنها قالت إنها تعتقد إن ليزا حقيقية. والواضح كده من رد بيجمان عليها إنها ذكية جدا. الأطفال بيكونوا محتاجين إن احنا نصدقهم أحيانا في خيالهم الواسع، في الحاجات اللي بتكون بالنسبة لنا غير منطقية علشان نقدر نحتويه. وخلي بالك إن مش كل اللي بتشوفه أطفالنا من وحي خيالهم، أوقات كتير بيكون حقيقة. لذلك خد نفس عميق واسمع وركز كويس في اللي هيتقال. في الرسمه اللي بعديها روزي بتقول في الامس انا وليزا ذهبنا في نزهه طويله حتى ظهر القمر. لقد غضب ابي حقا وقال ان ليزا دي غبيه ومزيفه. حزنت ليزا واختفت، ولذلك ليزا لم تاتي الى المدرسه. لكن السيده بيجمان قالت ان السيده منورو لن تعود الى المدرسه مره اخرى. وفي الرسمه اللي بعديها بتقول ان ابي في العمل من الامس ولم ياتي لتناول العشاء معنا، وجهزت امي لي الحلوى في غدائي، ولا يزال أبي في العمل. وفي الرسمة اللي بعديها بتقول أنا الأنسة ليزا، أبي مشغول حقا في العمل ولم يفعل ذلك أبدا. عودي إلى المنزل في عطلة نهاية الأسبوع وأمي غاضبة منه وسأكتب رسالة إلى ليزا. وفي الرسمة دي هنلاقي روزي رسمت نفسها هي وليزا وما بينهم حاجة زي فراشة دموية أو ما شابه ذلك، وكاتبة تحت عزيزتي ليزا أفتقدك
ارجوكي ارجعي، انا اسفه لما كان ابي غاضبا او لئيما، فانت افضل صديقه لي. وروزي رسمت نفسها وهي قاعده في حديقه وبتنفخ الفقاعات ولا ليها دعوه بالعالم الحقيقي. بجد الكل اللي بيتفرج معايا لحد الان على قصه الطفله دي، اللي هنعتبر ان كل اللي احنا قلناه ده لحد الان من وحي خيالها، انت شايف فعلا ان ده خيال طفل ولا دي حقيقه روزي بتعيشها؟ يا ريت بقى لو تكتب لنا ده في التعليقات. هنشوف بقى في الرسمه الاخيره روزي كتبت لنا ايه. عادت ليزا بالامس وقالت اسفه على المغادره، واخبرتها ان والدي لم يرجع الى البيت. وقالت ليزا بان السيده منورو نائمه هي ووالدي مع والد ليزا. وبتقول روزي في اخر الكلام امل انهم يستيقظون كلهم قريبا، ورسمتهم كلهم. من كلام روزي كده واضح ان هي مش فاهمه ان اليزا هي السبب في اختفاء السيده منورو ووالدها، وفاكره ان هم نايمين شويه وهيستيقظوا تاني. احداث مثيره من طفله عندها 6 سنين الفت قصه لو حد كبير هيغلط في تفاصيلها. القصه منتشره على الانترنت من 2012 وبيعتبروا ان روزي رسمت القصه من خيالها على الاحداث اللي حصلت بالفعل. ولحد دلوقتي فريق مصدق بوجود ليزا وفريق رافض الفكره تماما. قول لي بقى انت في التعليقات تفسيرك عن اللي حصل، هل هو حقيقه ولا بنت علقت غياب المدرسه بتاعتها واختفاء والدها والف القصه عليهم من وحي خيالها؟ مستني تعليقك، وما تنساش بقى اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد من عندنا. وسلام.